قناة سكولاطو. اليوم ان شاء الله غنديرو essentiellement l'activité numéro 3. A. Colorer en rouge les cases qui représentent les 7 sur 10 de la surface de rectangle. Deuxièmement, quel est le nombre de cases colorées en rouge? Troisièmement, comparer les deux fractions 7 sur 10 et 28 sur 40. Colorer en vert 4 cases supplémentaires. Cinquièmement, quel est le nombre de cases colorées en tout? Sixièmement, quelle fraction de surface totale a été colorée? Septièmement, compléter 7 sur 10 plus 4 sur 10 égale. إذن قالوا لنا ألون بالأحمر الخانات التي تمثل العدد الكسري 7/10 من مساحة المستطيل، هذا المستطيل اللي أمامنا. ثانيا، ما هو عدد الخانات الملونة باللون الأحمر؟ ثالثا، قارن العددين الكسريين 7/10 و28/40. رابعا، ألون بالأخضر 4 خانات سبليمونتير. خامسا، ما هو العدد خانات الملونة على كل في الكل؟ ما هو العدد الكسري الذي يمثل مجموع الألوان؟ أتمم العمليات. غنمشيو نصاوبو الحل ديال الأول. إن كنت أول مرة تشاهد قناة سكولاطو ما عليك إلا أن تشترك معنا في القناة وتفعل الجرس ليصلك كل فيديو جديد، ولا تنسانا بلايك تحفيزي للقناة. دونك غادي ناخدو الريكتونغل ديالنا، هذا هو الريكتونغل اللي غادي نخدمو عليه. غادي نبداو بروميير كيسيون. قالوا لنا لي كاز représentons les 7 sur 10. إذا باش أنا نعرف لي 7 sur 10 خاص هاد لي كازات نقسمهم على 10. كيفاش نقسمهم على 10؟ هذا دائما المقام هو العدد هو العدد التقسيمات اللي غنقسمو هذا المستطيل. إذا اش نقسموهم على 10؟ أنا لونت 7 من 10، يعني هذا الخط الغليظ هو باش قسمت هذا المستطيل 10 ديال القطع متقايسة. هانتوما 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. إذا عندي 40 كارو. باش نقسمو على 10 خاصني كل كارو يكونوا فيه 4 ديال الكاروات. مزيان. دابا غنمشي لا دوزيام كيسيون ديالي اللي هو قال لي شحال ديال الكارو لي كاز كولوري اون روج. اذا شحال؟ دونك لي نيميرو دي كاز باش نحسبوهم اش كي غنديرو. حنا عندنا شحال؟ 1 2 3 4. عندنا 7 ديال لي كاز، وكل كاز فيه شحال؟ فيه 4. اذا 4 مضروبه في 7 اللي هي كتعطيني 28 كاز. ولو نومبر ديال لي كاز اون روج سي 28 كاز. تري بيان. دونك غنمشي لا troisième question. En comparer les deux nombres fractionnaires. عندنا 7 sur 10 مع 28 sur 40. إذا باش ندير الكومباريزون ديال 7 sur 10 مع 28 sur 40 شنو خاصني ندير؟ خاصني هاد 28 sur 40 قبل الاختزال. إذا نحاول أنني نبينها بأنها كتساوي 7/10. كي غادي ندير؟ إذا 28 على 40 اشنو كتساوي ليا؟ كتساوي ليا 28 هي 7 مضروبة في 4، و40 هي 10 مضروبة في 4. مزيان. إذا دابا هنا عندي الضرب، غادي ندير الاختزال ب4، نحيدو 4. شحال تبقى ليا؟ غيبقى ليا العدد اللي هو 7/10. إذا غادي نقول بأن دونك العدد الكسري 28 على 40 إيكالا 7 sur 10. تري بيان. دونك نمشي للكيسيون نيميرو 4. لا كيسيون نيميرو 4. إذا قالوا لنا كولوري 4 كاز سوبليمونتير. يعني شنو معنيه سوبليمونتير؟ يعني بوحديتهم، ما نديروهمش مع هاد الحمرين. إذا حنا غنلونوهم. ها هما لونا 4 ديال لي كاز اون فير سوبليمونتير، يعني ما مشروكينش. لا كيسيون نيميرو 5. لو نومبر دي كاز كولوري اون تو. اذا شنو هما لي نومبر دي كاز كولوري؟ شحال العدد ديال هاد لي كاز اللي ملونين كاملين؟ اذا حنا شنو عندنا 28 sur 40. 28 sur 40 كولوري اون روج ملونين بالاحمر،
وعندنا 4/40 كولوري اون فيرت، وعندنا 4 من 40 كارو مصبوغين باش بالاخضر. اذا الا بغينا نعرفوا لو نومبر دي كاز توتال خاصنا نديرو لا سوم. علاش؟ حيت عندي هاد اي هي لا سوم. اذا غادي ندير 28/40 زائد 4/40. عندي ميم دينوميناتور، اذا غادي نحتفظ بالدينوميناتور ديالي وغادي نجمع لي نيميراتور، يعني البسط غادي نجمعهم. هي 32/40. اذا العدد ديال لي كاز كولوري هو شحال؟ هو 32 كاز. اذا 32 كاز كولوري هو لو توتال كولوري. نمشيو لا كيسيون نيميرو 6. قالوا لينا لا فراكسيون دو لا سيرفاس توتال اي كولوري. اذا لا سيرفاس توتال كولوري شنو هي لا فراكسيون اللي كتمثلو؟ اذا ها هي خرجناها في التمرين قبل، وغنديرو لا فراكسيون هي 32 sur 40. تري بيان. دابا نمشيو لنيميرو 5 وغنديرو كومبليتي. الا كنتي اول مره كتشاهد قناه سكويرا طوب، ما تنساش تابونا معنا الا كنتي جديد، وفعل الجرس وتعطينا واحد اللايك تحفيزي للقناه. اذا نمشيو سابعا كومبليتي. اذا عندنا المتساويه التاليه. اذا خاصنا نملؤ المكان، هذا المكان اللي فارغ. اذا كي غنديروا نملؤ المكان الفارغ؟ اذا انطلاقا من الاسئله اللي خرجنا في الاول 1 و 2 و 3 و 4 و 5، هذيك الاستنتاجات كاملين غادي نابليكيوها في هذا ليكزيرسيس نيميرو 7. فوالا. دونك قلنا في ليكزيرسيس نيميرو في السؤال رقم 2 درنا لا كومباريزون ما بين 7 sur 10 وما بين واحد العدد اخر اللي هو 28 sur 40. شنو قلناهم بانهم مالهم ايغو. تري بيان. قلنا بانهم ايغو. اذا 7/10 كتساوي ليا شحال؟ 28/40. تري بيان. اذا هي 7/10 كتساوي 28/40. في السؤال اللي من موراها السؤال رقم 5، باش بغينا نحسبو لي نومبر ديال لي كاز كولوري اون تو، شنو قلنا عندنا 28 sur 20 ديال لي كاز كولوري اون روج، وعندنا 4 sur 20 ديال لي كاز كولوري اون فيغ. ملي جمعناهم عطانا لا توتال. هنا قلنا غادي نديرو عندنا ميم دينوميناتور، غادي نحتفظوا بالدينوميناتور ديالنا وغنجمعوا ياش نوميراتور. هي 28 بلس 4 ديفيزي على 40، وعطانا لا توتاليتي اللي قلنا ديال لا بارتي كولوري اون دو كولور فيغ اي روج. اذا عطاتنا لا توتال اللي لقينا في ليكزيرسيس نيميرو 6 اللي هو لا توتال ديالي 32 sur 40. اذا هذا هو الحل ديال ليكزيرسيس داكتيفيتي نيميرو 3 باج 33. اذا كنتي اول مره كتشاهد القناه ديالنا ما عليك الا تابونا وتفعل الجرس باش تصلك واحد الفيديوهات ديالنا، ومازالين تمارين جايين ان شاء الله القدام، ونضم المجموعه ديالنا ديال جروب واتساب الا عندك شي مشكل. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.